صراحته بتعدي، بتخلي اللي قدامه يرمي كل ورقه ليلحقه بمستوى شفاف. فخامة بتحبه، بس الناس عنده أفخم، بيكون رئيس ما بيكون، بيرتقي مرة لمنصب البطرك السياسي، بيتحالف لحد الوفا وبيخاصم لحدود الجرح. لما يقيد حليفه بيروح على الروح، ولما بينتقد خصمه بيسحب الروح. ما بده مين يقله أنت الريس يا سليمان، ما هو بيضرب بساعة الرمل السياسي وبيعرف إذا هيدا زمنه أو الزمن ما قال كلمته بعد. سليمان فرنجية ولا مرة كان غير حاله، ولما نهادن بالسياسة بينكشف بسرعة، لأنه مفصل على قياس الجرأة لحد الصدمة. صديقه صديق، بس عدوه مش عدو، لبل خصم ممكن ينزله عن مملكته بكلمة أو وصف.